السلام عليكم. النهارده معدنا مع أول سورة بتشرح لنا تفاصيل سورة الفاتحة. سورة الفاتحة كلمتنا عن الإيمان في 7 آيات. معدنا النهارده مع سورة البقرة اللي هتكلمنا عن الإيمان بس في 286 آية. معدنا مع أطول سورة في القرآن، مع السورة اللي بتعلمنا إزاي نتعامل مع أوامر ربنا. فاكرين دعاء سورة الفاتحة؟ اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في سورة البقرة ربنا هيعرفنا مين هم المغضوب عليهم وليه ربنا غضب عليهم. بني إسرائيل هم أوضح نموذج في تاريخ البشرية للمغضوب عليهم، وأي حد يعمل زي اللي عمله بني إسرائيل من رفضهم للإيمان الكامل يدخل في وصف المغضوب عليهم. بني إسرائيل آمنوا، لكن إيمانهم كان كله كلام وعناد وغدر وكبر، ووقت الاختبار الحقيقي النتيجة الطبيعية إن الإيمان ده يتبخر ويبقى أوهام. الموضوع الأساسي لسورة البقرة هو الإيمان. في ناس كتير بتهرب من سورة البقرة عشان طولها وعشان كتر التفاصيل والأحكام اللي فيها، لكن لو فهمنا السورة دي كويس علاقتنا بيها هتختلف كليا. سورة البقرة سورة مدنية واسمها فسطاط القرآن، يعني بيته اللي فيه أكتر أحكامه ومبادئه، وهي سنام القرآن يعني أعلى حاجة فيه، وزهراء القرآن عشان جمالها والنور والهداية اللي فيها، وهي سورة الكرسي عشان فيها آية الكرسي أعظم آية في القرآن. بعد كل الأسماء والفضائل دي السؤال اللي بيطرح نفسه هو اشمعنى بقى تتسمى السورة بالبقرة؟ ليه مش أي اسم تاني؟ الإجابة ببساطة إن قصة البقرة هي اللي بتتكلم عن الخطأ الأساسي اللي بسببه كانت بقية أخطاء بني إسرائيل كلها. الخطأ هو عدم تقبل أوامر الله باستسلام تام. دايما لازم سؤال ودايما لازم سبب. بسبب الخطأ ده أساءوا الأدب مع سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام وعنده وكذبوا. بسبب الخطأ ده لغوا الروح والإيمان، أصل كل حاجة لازم بالعقل. وعشان كده الصورة مليانة تشريعات، مليانة أوامر من ربنا لينا، وكأن ربنا عايز يقول لنا هتعملوا إيه مع أوامري وتشريعاتي ليكم؟ يا ترى هتقولوا سمعنا وأطعنا، ولا هتعملوا زي بني إسرائيل لما ربنا أمرهم بذبح البقرة؟ وتعالوا نشوف إزاي سورة البقرة اتكلمت عن موضوع الإيمان. نقدر نقسم السورة إلى 6 أجزاء بتتكلم عن الإيمان من زوايا مختلفة. الجزء الأول تقسيم الناس والبشر كلهم من حيث الإيمان ل3 أصناف: مؤمنين أو كفار أو منافقين. في الجزء ده ربنا اتكلم عن صفات المؤمنين في 3 آيات، وبعدين وصف الكفار في آيتين بس، والصنف الثالث اللي هم المنافقين ربنا وصفهم في 13 آية. المنافقين اللي كانوا على أيام النبي صلى الله عليه وسلم، اللي موجودين في كل عصر وكل زمان وكل مكان، هتلاقي تشابه كبير جدا بين أفعالهم وأفعال بني إسرائيل. بيتعاملوا مع القرآن وتشريعات ربنا بنفس طريقة تعامل بني إسرائيل مع كلام ربنا ليهم أيام سيدنا موسى عليه السلام. عشان كده مهم جدا لينا إننا ندرس ونفهم أخطاء بني إسرائيل اللي ربنا ذكرها بالتفصيل في سورة البقرة، وكل واحد فينا يوزن أفعاله وأقواله ويجتهد إنه يبعد عن الأخطاء دي. الجزء الثاني قصة بداية الخلق وبداية الصراع بين الكفر بعناده وكبره وغطرسته وبين الإيمان بنقائه وصفائه حتى لو كان في ضعف أحيانا أو عصيان أحيانا. إزاي آدم عليه السلام رغم عصيانه تاب ورجع لربنا، وإزاي إبليس بكفره وتكبره وعناده وغطرسته رفض أوامر ربنا. أصل الأوامر ما كانتش مقنعة بالنسبة ليه، ما كانتش على هواه. الجزء الثالث حقيقة إيمان بني إسرائيل اللي آمنوا بسيدنا موسى وناصروه ووقفوا معاه بس بمزاجهم وبمنطقهم. كلامهم وأفعالهم وخاصة عند الابتلاء كانت مليئة بالعناد والتكذيب. عشان كده ربنا حكى لنا في سورة البقرة قصة بني إسرائيل بالتفصيل عشان نستفيد منها. الجزء الرابع قوة إيمان سيدنا إبراهيم عليه السلام وعقيدته. سيدنا إبراهيم عقيدته كانت مليانة بالصفاء وحب الهداية للناس وحب الخير لكل اللي حواليه. إيمان مليء بالتسليم والرضا باللي يقضيه ربنا حتى لو كان يمسني ويمس أولادي وأهلي وذريتي. إيمان فيه تضحية باللي بحبه عشان ربنا سبحانه وتعالى. إيمان قائم على العبودية لله من صلاة واعتكاف وزكاة وبر وهداية للناس. الجزء الخامس تشريعات الدين اللي ربنا كتبها لينا عشان تزود الإيمان في نفوسنا وتثبته وتهذب أخلاقنا ومعاملاتنا، واللي بيها يكتمل معنى الإيمان والتسليم لله من غير عناد ولا رغبة خفية في عدم تنفيذ الأوامر.
تشريعات الطلاق اللي أمرت بأقصى درجات ضبط النفس والبعد عن الخناق والضيق والغضب والنفور والقطيعة والظلم. وكمان تشريعات الجهاد والتضحية بالنفس والمال في سبيل الله، فضلا عن تشريعات الصلاة والصوم والزكاة والحج. وعشان كده مفيش شيء من تشريعات الإسلام إلا وربنا اتكلم عنها في سورة البقرة، لو مش بالتفصيل يبقى باختصار. الجزء السادس والأخير بعد كل التشريعات دي اللي محتاجة إيمان حقيقي، إيمان كامل، إيمان مفيش فيه أخطاء بني إسرائيل ولا نفاق المنافقين. وسبحان الله إن سورة البقرة اللي عدد آياتها 286 آية يجي في نصها بالظبط الآية رقم 143: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. سورة البقرة ما قرأها عبد في بيته ليلة إلا طرد الشيطان من بيته 3 ليال. ومن قرأ آخر آيتين من سورة البقرة في ليلة كفتاه، وفيها أعظم آية في القرآن آية الكرسي، اللي يواظب على قراءتها بعد كل صلاة مكتوبة ربنا ضمن له الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة أي السحرة. سورة البقرة ربنا ختمها بآية تلخص دعاء المؤمنين وتعاملهم مع أوامر ربنا سبحانه وتعالى. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. نشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله.